منين تجرأت يا سيدي الملاك غبريال، وأنا تجرأت أسألك هذا السؤال، إن أنت تحكم على نبي من الأنبياء أو على كامل الكهنة تقول له ها أنت تبقى صامتا؟ ياه سلطان. سيدنا الأنبا برسوم كان في الجيش، قصة ثالثة وأخيرة مش هطول عليكم. وبعد كده تقريبا في قطعة سلاح كده اختفت أو حد خدها أو يعني أيا ما كان الأمر، فالقائد راح هيكدر الكتيبة كلها ويمنع الأجازات. فكان سيدنا هو شاب كده في يمكن 24 25 سنة أو 23 سنة، قال له يا فندم ما تخافش، الطمانجة هتطلع دلوقتي هتتلقي. طب انت يا ابونا يا اخ فلان جبت منين؟ وفعلا ما فيش 10 دقايق وظهرت القطعة دياتي واتعرفت هي كانت فين وراحت فين. ايه ده؟ انا لست اكلمك فقط عن قوة الملاك غبريال، لكن اكلمك عن قوة وسلطان اولاد ربنا. يا اخي بص على شهداء ليبيا، يا اخي شوف القوة بتاعتهم. يا اخي شوف الشباب الحلو ده، الورد ده اللي طالع ده، اللي ربنا قال لا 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 الورد ده ما يقعدش في طين الارض ده، لا هاتوا الورد ده، هاتوا لي ال 21 دول. انا كل ما اقعد ابص عليهم ابكي صدقوني. كل الشباب الصغير ده فاقنا وتفوق علينا وسبقنا. الشباب ده كان واقف صامد والدواعش مرعوبين. يعني شوف تخيل واحد على رقبته السيف ومكتف ولسه متهان من شويه وهيتعدم دلوقتي. ايه الثبات ده؟ واللي هيذبحه في معسكره في مكانه وبيصور وبيفتخر مرعوش. الذي فيكم اقوى من الذي في العالم. تقول كلمه ربنا بيعملها لك، ينفذها لك بالحرف. فشهوة الصديق تمنح وشهوة الأشرار تمنع. إذا كانت الشهوة الصديقين بتمنح يديها لك ربنا، فشهوة الأشرار تمنع. كم اشتهى الأشرار إن هم ينهوا على المسيحية ويقضوا على المسيحيين، وهي المسيحية تزدهر في كل مكان وفي كل وقت.